السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة أم جبريل كروشي المتنوعة. اليوم نهار جديد و vlog جديد، وكنتمنى في جميع الأحوال يلقاكم هذا الفيديو بصحة جيدة. غادي نشارك معكم واحد الزواقة الاسم ديالها الشهدة بالكروشي، زواقة جديدة اللي غادي تعجبكم وكتجي سهلة، خاصكم غير تشدوا الحساب ديالكم ملي تكونوا كتخدموا. كنأكد على الحساب ضروري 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 باش تنجح معكم هاد الزواقه. ما تقولوش راه غير غرزه وحده او سلسلة وحده، راها ما تبانش هذيك الساعة، ولكن تخدمي شوية غتبان لك الفوق. حاولي ما تدوزي حتى شي سطر بالحساب في الجلابه او القفطان. نبداو على بركة الله. كنحتاجوا الحرير ديال الطرز الرباطي، هو هذا. انا برمته هنا على 4 ديال الخيوطه، ها هو على 4 ديال الخيوطه. وعندنا الابره باش كنفينيو دوك les retouches اللي تيبقاو لينا. عندنا المقص، عندنا الكروشي نمره 12، وعندنا العقيق للتزيين. ملي غنوصلوا للعقيق انا غير وريته لكم، لان ملي كنتقدى السلعة كنتقداها كاملة. دابا غادي نبداو ان شاء الله. اعزائي المتابعين والمشاهدين، دابا غادي نديروا الدائرة السحريه. انتبهوا مزيان، هاد الطرف القصير هو اللي كنديرو على صبعي من الامام، كيبقى قدامي، ها هو كيبقى قدامي كنشوف فيه. كندير هاد اللويه بحال هكا، كندير بحال X، شفتوها؟ وكناخذ الكروشي وكندير هكا، ندير هكا، فهمتوا؟ هذا كنخليه، وكناخذ هاد الخيط اللوراني، شفتوا اللي على الاصبع ديالي، ها هو هاد الطويل هكا، وغادي ندير واحد غرزه حشو او سلسلة. غادي نجمع واحد شوية، هذا كيبقى غير كيجمع لينا هاد الدائرة السحريه، كنجمعوها. غادي ندير واحد السلسلة، كنحاول ما نزربش، وغادي ندير داخل هاد الحلقة غادي ندير غرزه حشو الاولى، غرزه حشو الثانية، 2 ديال غرز حشو. غادي نرتفع بجوج ديال السلاسل وغادي نقلب العمل. هانتوما غادي نجي هنا الاول غرزه وغادي ندير فيها غرزه حشو. يعني ركزوا معايا مزيان في البداية. 2 غادي ندير 2 غرز حشو في نفس الفراغ، هاهي. غادي نمشي للفراغ الثاني وغادي ندير عاوتاني 2 ديال الغرز حشو في نفس الفراغ. يعني كيصبح عندي هنا في السطر الاول كانوا عندنا 2، السطر الثاني ولاو عندنا 4. غادي نرتفع 2 سلسلتان، ارتفعت بسلسلتان، وغادي ندور العمل وغادي نجي الاول اول فراغ وغادي ندير فيه 2 ديال غرز حشو. دائما كنرتفعوا. بجوج ديال السلاسل، يعني في البداية وفي النهاية. وغادي نجي هنا كل فراغ غادي ندير فيه غرزة حشو، والفراغ الموالي غادي ندير فيه غرزة حشو هذا، وغادي ندير فيه 2 غرزة الأولى ثم الغرزة الثانية، وغادي نرتفع بسلسلتين 1 2. دابا انا صافي هذه مبقيتش محتاجاها، غادي نزيرها. شفتوها شكل مثلث. هانتوما وغادي نجي اول فراغ هو هذا اللي درت فيه جوج ديال السلاسل، وهذا هو كيبان لكم غادي ندير فيه 2 ديال غرز حشو. السطر كانوا عندنا فيه 6، دابا هاد السطر الرابع غادي يوليو فيه 8. يعني هنا كل فراغ كنخدم فيه غرزة حشو. شفتوا كل فراغ غرزة حشو. ما كنبغيش نزرب باش يكون الشرح واضح، وكندرج بالنسبة للمبتدئات والمبتدئين، حتى الرجال تبارك الله راه كيدخلوا عندي. وغادي نرتفع بسلسلتين، ها الاولى ها الثانية. دابا حنا في السطر الخامس. من بعد ملي غادي نبدا نمونطي الفيديو غادي نتعاون معكم بالارقام باش تعرفوا، لان هاد العوينات صغيورين يعني حتى الحساب غادي يعاونكم، حتى باش الرقم لكم غادي نعاونكم. غادي نجي هنا دابا غيوليو عندنا 10، يعني كل سطر كيتزادونا جوج ديال غرز حشو. الاولى غرزة حشو، الثانية، وغادي نمشي لهاد الغرز هما بداو كيبانوا لكم، بدات كتوضح الخدمة. في كل غرزة حشو غادي ندير غرزة حشو كل فراغ، يعني باش تفهموني علاش كنهضر. خمسة، 6، 7، 8. غادي نمشي لاخر الغرزه وغادي ندير جوج ديال الغرز حشو في نفس المكان او في نفس الفراغ، وغادي ندير سلسلتان ديال الارتفاع، وغادي ندير فيه جوج ديال غرز حشو في نفس الفراغ. غرزة حشو الأولى، هنا غيوليو عندنا 12، يعني 12. غرزة حشو الثانية، غرزة حشو الثالثة زائد 2 اللي درنا في الأول هي 5، 5 6 7 10 10. وكنمشيو لآخر فراغ هو هذا، وكنديرو فيه 2 ديال غرز حشو في نفس الفراغ. مزيان، يعني كل سطر كتزادنا فيه 2 ديال الغرز حشو او 2. وغادي نجي هنا، اول غرزة غادي ندير فيها غرزة، وغادي نحسب دابا 2 3، الحساب 4. الا ما حسبتوش انا ما غاديش تنجح معاكم، غتجي عوجه من الديباغ. 5 6، ما تقوليش راه كل غرزه غنخدم فيها، non، حسبي. 7 8، وغادي نمشي لاخر غرزه وغادي ندير فيها 2 ديال الغرز حشو في نفس المكان. يعني هنا ال total ولات عندي 14. فهمتوا؟ غادي نخدم واحد 2 سطوره ونرجع معاكم. وصلت ل20، يعني نفس الطريقة، كنزيد 2 ديال غرز حشو في اليمين وكنزيد 2 ديال غرز حشو في اليسار. غرزه حشو الرابعة كلهم غندير فيهم غرز حشو. 17 18 19. كندير هكا باش تبان ليا، شفتوها، باش تبان ليا الغرزه فين غادي ندير 20. دابا اش بقى ليا؟ بقات ليا الغرزه الاخرى هي اللي غادي ندير فيها 2 ديال غرز حشو في نفس الفراغ. ها هي دابا هنا كتجي على هذا الشكل هذا. هانتوما دابا هنا انا وصلت ل 22. كنتمنى يعجبكم الفيديو ديالي، بارطاجيوه مع الاهل والاحباب والاصدقاء، واللي ما مشاركش في القناة يشارك ويدير تفعيل الجرس ويدير abonner، فضلا وليس امرا وانما للتشجيع فقط. نقول لكم شكرا بزاف على التعاليق، وما تنسوش تدعموني ب les likes وبال partage باش نبقى دائما نقلب لكم على الجديد. ولا ما لقيت، الا ما فهمتوش شي حاجة في هذا الفيديو كتبوا لي في التعاليق. هي البداية ديالنا ديال اليوم، والى اللقاء الى فيديو اخر ان شاء الله.